سالي لي في. دونك اليوم غادي يكون عندنا واحد لا فيديو جديد وغتكون معايا واحد الضيفه. ما غاديش نقول لكم شكون هي. صافي ملي غادي نجي نصايب لكم داكشي. المهم واقيلا اليوم غادي يكونوا عندي بزاف الضياف في لا فيديو. سي مون نوف ديروا سالي. دونك اليوم غادي تكون معايا واحد الضيفه اول مره في لاشين ديالي كتكون معايا. انا اللي يفتحني غيكون معايا شي حد. دونك نتلاقاو ان شاء الله شي شويه دابا شويه نتلاقاو. سالي لي في جيسبر كو فوز الي بيان. دونك اليوم جات معايا واحد الضيفه كتشبه ليا ولا ما كتشبهش ليا. معايا رجاء اختي غادي نديرو واحد تشالنج ديال واش تشالنج سميتو واش اختي كتعرفني مزيان. دونك انا وجدت في هاد لاجوندا بزاف لي كيسيون ما كتعرفينيش مزيان. وجدت بزاف لي كيسيون اللي غادي نقولهم لها وهي ما عارفاهمش وغادي تحاول تجاوبني سبونطاني. عارفه ولا ما عارفاهمش؟ ما عارفاهمش. طلبتها باش تعطيهم لي ما بغاتش. هذه فرصه باش نعرف انا راسي واش انا عارفه اختي ولا لا. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم عندي في الدار. مرحبا بصحابه نوال والبنات كاملين اللي كتعرف ولي فان ديالها. دونك هي ضيفه عندي في لاشين وانا ضيفه عندها في الدار. دونك راه قدمت لكم راسها رجاء اختي وانا نوال. غنبداو دابا التشالنج ديالنا. وجدي راسك وجدي اسئله بحال ديال الباك. عندي قلبي كيضرب بحال غادي ندوز البكالوريا. هانتو هما اللي كيلسو ماشي ياك. دونك اول حاجه شنو هو احسن لون عندي انا لا في الحوايج ولا في اللون اللي كيعجبني؟ لو نوار. دابا عندنا 1/10. السؤال الثاني البلا اللي كنحماق عليه وكنصدع ماما تصايبو لينا كنحماق عليه ملي كنت صغير. كرعين. لا ويلي. يلا بواسون فيوند لا ولا لا لا وصل براسك الحال. الاكله اللي كنحماق عليها كنقول ماما عافاك ما دايما صايبي هذه دجاج محمر. لا حتى ملي كنجي عندكم للدار كنقول لك واش دايرها ولا ما دايرهاش. بسطيله الحوت. لا سفه. فوالا. ولكن هذه ما غاديش نحسبوها لها باسكو بقات كتقول البلان الاول الثاني الثالث عاد ياك ما يمكنش نحسبها لك هادي. ما عرفتش انتي وخاطر جاوبي نقطه. لا ابخي غنعطيو الوقت للناس ديالك. اكزاكت. دابا انا كنقطع عليها في التليفون ديالها كنقطع على الناس ديالها. هي ديما صغر مني وديما هي كتاخذ القرار في بلاصتها. دونك عندنا دابا 2/10 ياك. هي 2/10. قلنا اللون المفضل ديالي والاكله اللي كنحماق عليها هي السفه. فريمون عرفتي البنات كنحماق عليها فين كنجي عندهم للدار عند خواتاتي ضروري كيكونوا عارضين علينا واش دايرينها ولا ما دايرينهاش وملي كيبغوني نجي عندهم كيعيطوا لي اجي راه دايرين حنا السفه ياك كنديروا لها النشبه باش تجي. دونك قلنا اللون المفضل عندي هو النوار. انتي كنظن واقيلا انتي النوار لا noir ou le marron, mais d'abord j'ai changé de vision. Je suis tombée dans la dépression pas mal de fois, donc j'ai décidé de changer des couleurs. Donc quelle couleur? Maintenant c'est les couleurs vives, claires. C'est très bien. خلي تدي لي التشالنج ديالها ونعرف بعد انا واش كنعرف ولا ما كنعرفهاش. دونك هما دو كاسيون دوزناهم دابا. شنو هي النكته اللي كنت محمقاكم بها وانا صغيره؟ بابا اجي نعاودك واحد النكته غادي تموت بالضحك. هادي النمله والفيل طلعوا الطوبيس. نمله خلصات والفيل ما خلصش. طلع الكونترولور وتقول ليه اجي درك مورايا مسخوط الوالدين. يا صحنا حتى حد ما كيضحك. انت كتقولها بالزربه وكانت صغيره وما كنفهموش اش كتقولوا كنفهموا غير النمله والفيل ومسخوط الوالدين. النمله والفيل عرفناها ما مسخوط الوالدين مازال ما عرفناش لحد الان. دابا الطريقه اللي كنت كنعاود بها انايا يعني واحد هما كيضحكوا على الطريقه باش كنت كنعاود انا امي النكته راه ما كتضحكش. الا ضحكتوا كتبوا لي في الكومونتير ديروا لي بحال حمام صوفين. دونك دابا عندنا 3/10 عرفات 3 كاسيون ياك. هادي حتى هي متعلقه ملي كنت باقا صغيره. شنو هي الاغنيه اللي كنت مصدعاكم؟ ولكن بلاتي
جبتي لي هنا عندك ديري لي الكود ديالك. غنوريكم علاش غنحتاج التليفون. شنو هي الاغنيه اللي كنت مصدعاكم بها وانا صغيره وفي من نفيق بلاتي؟ قولي لي شنو الاغنيه اللي كنت انا عارفه، حيت انا الوحيده اللي كنت كنعاني منها، حيت انا جوج اللي كبر منها ب5 سنين. يعني رجاء شوفي اختك، رجاء تكلمي لاختك، رجاء غسلي لاختك، رجاء اختك. دونك انا قولي لي الاغنيه. غنقول لهم الاغنيه دابا. دونك انا خاصني اوبليجي نقول له القاني بعد يومين يبكي لي بدمع العين، يحكي لي حب جديد، يشكي وانا ناري تقيت، وسمعت وفكري شهيد، وسكت وفكري شريد، وانا اللي كنت فاكره ما بغاش تطلع من هي كانت يبكي لي بدمع العين، يشكي لي حب جديد، يحكي وانا ناري تقيت، وسمعت وفكري شريد، وسكت وقلبي شهيد، القاني بعد يومين يشكي لي بدمع العين، يشكي من حب جديد، يحكي وانا ناري تقيت، وسمعت وفكري شريد، وسكت وقلبي شهيد، وانا اللي كنت فاكره. لي غفخه بون عرفتوا دابا الاغنيه، ولكن هي كيفاش كتغني؟ الاني بعد وين يبكي لي الاني بعد وين ماشي لا علاقه يبكي لي بدمع العين. لا واشني ديك المقطع الثاني ديال قالت ثانيه ورا ثانيه؟ لا تاني وحده ثانيه قالت في ثانيه ليش يعني؟ شعلت قلبه اوان. غنشوف واش غادي نطيح في داك المقطع. نحن عائله موسيقيه. انا كتدقط على عرفتي اش قالت لي دابا؟ قالت لي عافاك ما تبقاش توصلي لي يدك لوجهي، حيت اشاك فوا كندير بحال هكا انا عييت درني عارف. ديجا الكاميرات اللي جابت مالو. دابا هي اول مره غدير معايا فيديو، غتعذروني على هاد اللقطات البايخه اللي كتوقع لينا. دابا عرفتي الاغنيه اللي كنت كندير وانا صغيره، ولكن انا اللي بغيت نفهم، انا كنت في داك لاج اش قربني الالقاني بعد يومين. حيت انا كنت كنخدم على فراد اون ايتي كولي، وحتى خاصها تحطي الاخرى سيتي لا بروتيكتريس دو نوال. كنت بعد الخطات كنعيط لها ماما، في بالكم ياك كانت تعيط لي ايبيه أيبية. ماما. المهم ايبيه فو دوفيني كيسكو سا فو دير في لي برينون باسكو سي توجور ديفورمي. يلا ندوزو السؤال الاخر. دونك شنو المواصفات ديال فارس الاحلام؟ وقريتي مع عمري ما نسالك. لاباس عليك يا ويلي هذه هي غتخرج عليا. لا بصح والله الا كتكتب لاباس عليه، يكون عنده فلوس ويدير لها الخدامات، ما يخليهاش تنقي الدجاج بالضبط، نقيش الدجاج وما شنو ديرش ميناج. شوف انا واقيلا غادي نحذف هاد لا فيديو لا باسكو لا لا هادي ما غتخرج يعني لا، المستقبل لا ديال. غير باش نكونوا واضحين، باش لا كان شي واحد لاباس عليه يتفضل لينا مشكورا. لا باين هادي غتخليني بايره، في خبركم هي خدات حاجه وغتخليني انا بايره بهاد المواصفات اللي عطات. شوفي كتساتي ونينا. نشرب شويه لا كامومين تهدن حيت جا لو تراك دي ديبيوتون. دونك ما ديوش على هذيك الهضره اللي قالت او كونترير. فارس احلامها بيان سور كون بوغوس، حيت كتقول لك لا طويل عريض لي ديتاي جون ني باس مي نو ما عرفتش. دونك انا غنجاوب في بلاصتها، ولا عرفتي شنو بلاش خلوها شي فقره واحده اخرى مزعب، خلوها مفاجاه ملي يجي نوريه لكم. تاجي ما لقيت اللي تبغيني. عاد جايه تلولي فيا. ابخي عمر نو جو بو با
اش كيديروا هما دابا؟ كيلعبوا في داكور. اكس بوكس. دونك كنكملوا. شحال عندنا دابا ديال لي بوين؟ ما عرفتش. درنا اللون المفضل، درنا أكلة المفضلة. الأكلة المفضله، درنا من اغنيه كنت كندير وانا صغيره، نكتة. النكته، درنا مواصفات ديال فارس الاحلام هي اللي طحنا فيها دابا. غنشوفوا لا كيسيون الخامسه جو بونس. دونك شنو اللي كيفاش كان الكاركتير ديالي وانا باقا صغيره؟ يعني كيفاش كنت كنتعامل وانا صغيره؟ واش انا كنت كنتعامل بعقليه صغيره ولا كنت كنتعامل بعقليه كبيره؟ لا، كانت كتعامل بمبدأ انا والطوفان من بعدي. والله حتى غتخرج عليا. والله فسري ليهم كيفاش انا والطوفان وبعدي. سي كلير، انا والطوفان من بعدي. يعني اللي بغيتها تحضر وماشي شغلي، الماكله ديالي اللي كاينه في بلاصتي، فوطه ديالي، فراش ديالي، لي زار ديالي، الصباط ديالي. aucun sens de partage. لا ولكن سي با كون سونس دو بارطاج، مي الحاجه ديالي كنبغيها تبقى يعني ليا، وملي انا نبغي نشوف شي حد لانه محتاج ليها نعطيها ليه، ماشي خذ من هنا وخذ من هنا وخذ من هنا. داك انا كنبغي داكشي يكون متسول. تي بي تشوفي زينب واخا تشوفيها، كنبغي داكشي يكون متسول وزوين. ماشي انا ناخذ من هنا اختي تاخذي من هنا، مي كنبغي نبارطاجي، ولكن ملي كنبغي نشوف شي حد محتاج ديك الحاجه ماشي غير نعطيها له صافي شوفوا. وكنبغي حاجتي كنبغيها تبقى متوله باسكو انا كنخدم عليها، كنبغيها تكون مقاده محطوطه زوينه بحال هكا. شي لقيتيني كنقول لهم كو علاش ما كنتش كنبارطاجي، باسكو كنبغي انا حاجتي تبقى متوله زوينه، ملي نبغي شي حد محتاج شي حاجه كنبغي نعطيها له داك الساعه، ماشي غير ينوض ويهزها ياخذها. كانتي كتحافظ على حوايجها بزاف وكتبغي الحوايج زوينين يبقاو ليها، وكتبغي تكون زوينه، كتبغي تكون بروبر نقيه زوينه. المهم كتبغي تكون في كلشي تكون توب من صغرها. المهم حنا حاولنا، واخا عطات راجع اختي الراي ديالها، مي كنحاولوا نناقشوا هذا الشيء باش نبارطاجيه معكم. و لا جيتي تشوف لا بروف انا كنبارطاجي مع لي زابوني ديالي با مال دو تريك. Mais je parle juste pendant ton enfance, ماشي دابا. Bien sûr tu as de l'expérience dans يعني ta كيتبدل vie. الكاركتير. Le caractère a bien changé, tout ça زعما. ولكن غير الصغر كيكون بوحدو، يعني ما عندك حتى تجربه في الحياه، مازال ما تعلمتيش بزاف الحوايج. ملي كتبداي تكبري كتبداي تبدلي الامور اللي خاصك تبدليهم باش تادابطي مع، باش تكيفي مع المجتمع وتقدري تعيشي مع الناس. اكزاكتومون فوالا. المهم هادي غادي نعتبروه نحسبوا هذا السؤال ولا لا؟ جاوبتي عليه نورمالمون. فوالا دونك عندنا 6 sur 10. دونك غندوزو دابا لا كيسيون اللي تابعها هي شنو هما السلبيات اللي كتعرفي عليها؟ يعني الحاجه اللي هي انا نورمالمون حسب الناس عندهم ايجابيات وسلبيات، ما يمكنش كل واحد راه حتى حد ما كامل. سلبيات اعطيني مثلا واحد المجال باش نهضر فيه في الكاركتير ديالك، في علاقتك معنا حنا الخواتات، ولا في الكاركتير، في العلاقه، في لا كومونيكاسيون، في با مال دو تروك. يعني واش شنو كتعرفي عليا انا؟ واش عندي واحد سال كاركتير ولا لا du tout. Mais ce n'est pas un sale caractère, mais une forte personnalité plus qu'un sale caractère. C'est vrai? Oui. Le défaut que je vois sincèrement, c'est qu'elle n'accepte pas un critique. Mais juste après, une fois elle est toute seule, entre elle et elle commence à analyser le critique qu'on lui a fait, et elle en profite pour corriger. Mais elle vient pas te dire que tu avais raison. Ça c'est un défaut. Donc خاصني نحيدو ياك. Ouais. D'accord. Parce qu'après, là, tu vas avoir un mari, une belle-mère, une belle-sœur, avec ce genre de personnes. Il faut zapper. لا واش هادشي كان عندي من شحيلات هادي ولا يلاه كيبان؟ يعني انا هكاك دوريجين. Tu es comme ça d'origine. واو خرجت عليا اختي صافي مشاو العرسان. Mais entre elle se fait l'autocritique. Ne vous inquiétez Comment pas. ça? Elle se corrige toute seule. Parce que maintenant, je viens de constater qu'elle n'a pas besoin de nos critiques pour se corriger. Elle, toute seule dans ce monde, elle a son monde à elle. Ça, c'est ce que je sais d'elle. Elle a son monde à elle.
Et après, j'ai constaté que ses fans, le YouTube, les vidéos, elle s'exprime mieux, elle est plus sincère, elle est plus à l'aise. Il dit des trucs. Moi, je viens de connaître ma sœur d'après ses vidéos. Et j'étais vraiment, j'étais choquée. Choquée de moi-même parce que j'ai pas pu connaître ma sœur comme elle est sincèrement. Mais c'est bien. Maintenant, je partage avec elle ces moments de sincérité, ces moments de soi-même. داكور ميرسي. هادو الحوايج اللي كانوا سلبيه والايجابيات. ايجابيات انها زوينه بزاف وكتعتني براسها مزيان و elle a un goût magnifique où elle voit les choses elle imagine bien sûr le mélange des couleurs le mélange du style elle a sa tendance à elle-même elle suit pas la tendance mais elle crée sa tendance à elle-même. oui. ما كنبغيش نتبع يعني لا طونوس ديال لا سيزون ولا هذا. يعني انا ارتحيت في شي حاجه وعجباتني وكانت موضه كنلبسها. وانا كنصح اي بنت دير بحال هكا باسكو الا بقينا متبعين هذه خرجات في هاد لا سيزون لا طوندونس هذا راه ما فريمون غنبقاو تما نبقاو واحدين وغيكونوا الافكار ديالنا متشتتين. ما غاديش يكون عندنا واحد لو لوك ديالنا اللي هو حنا اللي كنتميزوا به ماشي كتميزوا به واحد اخرين. وملي كديري بحال هكا كتولي انت هي انت وما كتكونيش واحد اخر. Et elle a le courage d'utiliser des nouveaux trucs, de mettre de nouvelles vêtements. Et le courage, bien sûr, d'essayer des trucs nouveaux et les mettre, bien sûr, sortir avec. Et elle a vraiment confiance en elle. Maintenant, on est passé sans faire attention des défauts aux qualités. Très bien, merci. Mais la plupart de ses défauts, ils font ses qualités. C'est ça le... C'est vrai. Oui. دونك كيعجبني ناخذ الراي ديال الناس اللي كيعرفوني حتى انا ما غاديش نقدر نقول الراي ديالي سينو غنبقى غير نشكر في راسي نشكر غنقول لكم غير الحوايج اللي هما بوزيتيف وغنخليو لي نيجاتيف. دونك عندنا دابا 7/10 غندوزو السؤال الاخر هو شنو بان لك في الحداقه؟ حادقه ملي كتكون بوحدها وملي كيقولها لها راسها وملي كيكون عندها سي زانفيتي حادقه كتتقفره. لا حادقه حيت بيسكو حادقه ملي كيقولها لها راسها يعني راه حادقه. لا غنشرح لكم. لا غنشرح لك حتى يمكن تقدري انت تكوني عارفاني 100% وتقدري تكوني لا. هي نورمالمون ملي كيعجبني انا نكون بوحدي في لا كويزين وتما فهمتي بحال كنتفنن في هذيك الحاجه اللي كنصايب فيها بحال كنبتكر فيها بحال كنشوف شي حاجه ديال لا طوندونس في الحوايج في هذا نقدر نشوفها في شي بلا. ملي كتكون لا كوزين عامره وواحد من هنا وهاد من هنا فهمتي صافي كنترون ما كنقدرش نركز على حاجه وحده. الوغ ملي كنكون بوحديتي كنقدر نخرج شي حاجه زوينه. دونك خاصني نكون بوحدي في لا كوزين. Donc c'est une protectrice de son monde à elle. Donc elle n'a pas besoin des parasites, des intrus. Elle souhaite toujours rester seule pour se concentrer afin de donner de son mieux. Et c'est toujours les meilleurs des résultats qu'elle arrive à obtenir. Mais fin de compte كتكون بلاص زوين. Oui. دونك سي تري بيان. باقي لنا شي حاجه اخرى باش نشوف. هي راه كملت لي كيسيون اللي كاتبه هنا وزدت من عندي. نشوف شي حاجه اخرى. هضرنا على الكاركتير هضرنا على لا طوندونس على الماكله. طرحي على راسك سؤال. تقدروا لي الاسئله. انا نسولكم واش est-ce qu'on donne l'air d'être des sœurs vraiment ou bien non? Merci de laisser un commentaire pour que nous puissions avoir une réponse. شنو غادي تقول لهم يخلوا لي دي لايك؟ وي خليو ليها دي لايك خليو ليها لي كومونتير ديالكم باش تقدر بيان سور باش تقدر تزيد القدام وباش تزيد شي حوايج اللي بوتيتر ما عندهاش تقدروا تعاونوها تزيدهم. Elle est meilleure, elle est magnifique ma sœur, je l'aime beaucoup, je la respecte et aussi j'aimerais bien rentrer dans son monde. Elle a toujours un monde à exploiter. Merci ma sœur. Je t'en prie.
دونك جو بونس كو رجاء اختي نجحات في هاد التشالنج ولقيتها كتعرفني مزيان مزيان بزاف. انا ما كنتش متوقعه بانها غتكون عارفه عليا هادشي بزاف، يمكن حيت كانت هي قريبه ليا بزاف ملي كنا صغار وما كناش متفاوتين بزاف في لاج. يعني في لاج اللي كانت هي كتلعب فيه عندها لي جوي ديالها هذا كنت انا معاها، يعني ما كناش متفاوتين بزاف في هادشي. علاش انا لقيتها دابا كتعرفني مزيان. فكرت واحد لو ديفو سمحوا لي، مي نو غتعمر وأنا انا شكون دي واننا فاش كنا صغار كنخرج نلعب. انا كان كيعجبني نلعب مع الدراري بزاف اكثر من البنات، حيت ما كنتش نريت معاك راجلك جونغ مونيكا كويزين اي تو. جيتي جونغ كورير حابه كاش. وهذاك شنو هي ديك اللعبه اللي الفيش ديك الغلاق ديال المناطق. باش تعرفوا انا راه قديمه بزاف. دونك انا كنت كنلعب مع الدراري وهي كتلعب، من بعد حتى كتسالي اللعب ديالها كنطلعوا الله يخليك مع الدخله. ماما عرفتي شنو رجاء كانت كتلعب مع الدراري. لا هذا شوف هذا اعتراف خليني نوري راجلها. ما عرفوش. لا عارفني عارفه انت صرحتي من الاول انا قلت لك كيفاش كان الكاركتر ديالك كيفاش كان كلشي. المهم هاد لاستيس نعطيها لكم. لا تعرفوا على شي ولد الناس حاولوا تقولوا لي اي حاجه عليكم نتوما، ما تخبيو حتى حاجه، باسكو هو الانسان اللي غتعيشوا معاه حياتكم هو اللي غتكملوا معاه حياتكم. يعني ما كاينش شي حد من غيره غادي تكملوا معاه حياتكم، هو اللي غتصاحبوا معاه في الاخر. يعني غيكون صاحبكم خوكم راجلكم اي حاجه. دونك حاولوا البنات اي بنت يعني في الطريق ديال بان غتونجاجا مع كلكا ولا هذا تكون واضحه في حياتها، تكون واضحه. عرفتي هذا اول خطوه في الحياه ديالك، اول خطوه. دونك نتمنى mais je vous donne un conseil, toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire. Il faut garder quand même une intimité, des trucs à vous que vous gardez entre vous et vous. Ça c'est ce qui fait la différence entre les يعني personnes. كتكون شي حاجه اللي هي ديال لو ريسبي ديال Là en général des trucs que vous gardez pour vous ou ça vous met dans votre peau. مي انا جو بونس كو خاصني نقول كلشي وما عرفتش. خلوا لينا في الكومونتير الا كنتو L'expérience, متفقين. écoutez-moi, je suis mariée, j'ai deux enfants. دونك غتخلوا لينا في لي كومونتير باش نقدروا نديروا فيديو واحد اخر مع رجاء اختي توريكم كيفاش كتكون يعني الحياه ديال الكوبل ياك. يعني شنو اللي خاصكم تخليه وشنو اللي خاصكم ما تهضروش عليه، بزاف بلان دي تريك غادي ينفعوكم نتوما البنات وتا انا غادي ينفعوني باسكو انا باقا انا معكم. دونك نتمنى يكون عجبكم لا فيديو ديالنا وغتخلوا لي في الكومونتير يعني التعاليق ديالكم، شنو اللي ما عجبكم شنو ما عجبكمش، اقتراحات ديال فيديوهات جداد ان شاء الله، واش نقدروا نكونوا عاوتاني انا ورجاء اختي في فيديو جديد ولا ما بغيتوش تبقى معنا. يلا بيجو ليكم. Je veux un retour positif. خليو في لي كومونتير. سلامة. يلا باي À باي. la prochaine. ان شاء الله سلامه. بقينا كنهضروا ونسينا ما كليناش الكاطو. مي البنات غندوقوكم Très معنا. bon appétit. أصبر. خاطركم. انا كناكل بوحدي. شي بوكم. زوينه كيعجبوني لي كاطو اللي كيجيب يونس. صح. يلا لي في سلامه. سلامة.